اهلا بيكم معانا مره تانية. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد من ميدليرن. هنكمل في الجنرال اكزامينيشن، وان شاء الله في اخر الكارديولوجي واخر الشيست واخر جي تي يبقى في لمه للكلينيكال بسرعه في فيديو واحد كده الحاجات الاساسيه، بس احنا بنشرح بتفصيل دلوقتي كما تعودنا في المرحله الاولى للفهم. يعني في الجنرال اكزامينيشن كارديولوجي بنكمل الاكزامينيشن ونقول لازم نبص على المفاصل الجوينتس. ليه؟ عشان وجود ارثرايتس. طب ارثرايتس تتوجد فين في كاردياك بيشنتس؟ ممكن روماتيك فيفر طبعا مع ارثرايتس وكاردايتس اللي هي بتيجي بهارت فيلير او اريثميا واشوف نوديولز وكوريا الى اخره، ومعاها ارثرايتس. فالروماتيك فيفر من ضمن الميجور كرايتيريا بتاعتها ارثرايتس. ممكن نلاقي روماتويد ارثرايتس او سيستميك لوبس، دول كولاجين ديس اوردرز معاها ارثرايتس، وساعات تاثر على الهارت بطرق مختلفه، يعني بيريكاردايتس ممكن تعمل فالفولار ليجنز الى اخره. ممكن نلاقي الشاركوت جوينت اللي هو بيحصل مع السيفيلس، اللي هو بيبقى فيه loss of deep sensations ودامج في النيرفس سيستم. وده السيفيلس له علاقه بالكارديولوجي، ممكن يعمل اورتيك ريجيرش، دامج في الاورطه، وله كذا افكت ذكرناها قبل كده، من اشهرها اورتيك ريجيرش. وتلاقي الجوينت فيه شاركوت جوينت ودامج تماما في الاكس راي الى اخره. جاوت ممكن نلاقيه برضه يعمل ارثرايتس. ايه علاقه الجاوت بالكارديولوجي؟ نفتكر مع بعض في السكندري بوليسايسيميا اللي كانت بتحصل مع الكونجينيتال سايانوتيك هارت ديزيز. افكركم في الكونجينيتال سايانوتيك هارت ديزيز نقص الاكسجين بيعمل سكندري بوليسايسيميا كرياكشن من البودي. تكسير كرات الدم الحمراء الكتير ده ممكن ينتهي الكميه البروتين اللي بتتكسر بتطلع عاليه، والبيورينز واليوريك اسيد في الاخر تبص تلاقي عملت سكندري جاوت مع الكونجينيتال ساينوتيك هارت ديزيز. فممكن من فليتنج ارثرايتس بتاع الروماتيك فيفر لارثرايتس في السمول جوينتس اوف ذا هاندز، لارثرالجيا بتاع اللوبس، لشاركوت جوينت في الني، او في البيك تو او اذر جوينتس جاوتي ارثرايتس مع كونجينيتال ساينوتيك هارت ديزيز. فده يفسر لي ليه مهم قوي ابص على وجود ارثرايتس في عيانين الكارديولوجي. طيب بنبص على كمان في الجنرال اكزامينيشن؟ لازم نبص على اللور ليم. اهم حاجه نبص عليها دايما في اللور ليم من اهم الحاجات ايديما. زي ما مشهور دايما الايديما دي بارت من السيستميك كونجستيف سيمبتومز اللي بتحصل مع تيبيكالي الرايت سايدد ديسفانكشن او هارت فيلير، بتبقى او الجرافيتيشنال لانها بالهيدروستاتيك بريشر، فتيجي مينلي في اللور ليمز. ذاتس واي حطينا في الاكزامينيشن اوف لور ليمز. بتبقى بيتنج ايديما زي الرسمه كده شايفينها، البيتنج واضح جدا، على عكس الليمفيديما ما بتبقاش بيتنج. سبسايدز في المورنينج، ما هي جرافيتيشنال، وانا نايم بيحصل ابسوربشن للايديما فلويد غالبا لو بنام طبيعي يعني بالليل، والصبحيه تبقى تفش الايديما دي او تقل. بمعنى ان العيان يجي يقول لك انا الصبحيه بلبس الجزمه عادي جدا، ما هي رجله قلت الايديما، يجي على بالليل لو قلعها وجاي يلبسها مره تانية بالليل يقول لك في صعوبه شديده في لبس الجزمه بالليل لو قلعتها بالليل. فدي ساين ممكن تقول لي ان هو في early accumulation لإديما فلويد في heart failure او systemic congestive symptoms، يعني عامله إديما. فمهم قوي نبص على الإديما الكاردياك إديما اللي هي بتيجي في الرايت فيلير، رايت سايدد فيلير، جرافيتيشنال، بيتنج إديما، وسبسايد في المورنينج زي ما شرحنا. قبل ما انقل من الصفحه دي لازم اقول لكم حاجه مهمه قوي: دونت اكسكلود إديما او كاردياك إديما before examining the back of the patient. في عيانين بيبقوا راقدين مده، تيجي انت تشوف الافكت، انت اديته دواء الهارت فيلير او تديتي له دواء الهارت فيلير وبتست الاديمه، في الولاد ما فيش اديمه ما شاء الله تحسن. لا، مش شرط، ممكن يكون عشان راقد مده طويله الاديمه متجمعه ورا هنا على السكرم، سكرة الاديمه على الباك، هتبص تلاقوها واضحه قوي، بتبقى بيتنج بالظبط بالمنظر ده، بس متجمعه بالجرافيتي وهو نايم على السكرم كده، نقدر نتست. واولويز طالما اعدي اللور ليمب كده اولويز كده عيني تروح على الجلد واشوف وجود اسكيميك ألسرز. ليه؟ عشان في اللور ليمب، عشان دي اكتر حته بتحصل في السيفير اثيروسكليروز، ممكن يحصل اسكيميا والسرز في الليج سمول، بتبقى ألسرز كده اهوت. فدي تدل على احتماليه وجود سيريس اثيروسكليروز عامل لي كوروناري هارت ديزيز، هو اللي عامل لي الكاردياك كونديشن دي كلها.
في حالات كارديولوجي يعني بنعمل دايما شيست اكزامينيشن، يعني لانج اكزامينيشن من الاخر. ليه؟ ايه قيمته ده؟ ممكن نلاقي فاين بيزل كراكلز او كريبيتيشنز بتاع ليفت سايدد هارت فيلير، مشهور بتبقى بايلاترال وبيزل. هنا هو بتاع اللانج كونجيشن في الليفت سايدد هارت فيلير. ممكن نلاقي حاجات في اللوكال اكزامينيشن بالمونري كونجيشن اريا اوف كونسوليديشن وبرونكيال بريزنج مثلا، والاكس راي برضه في شادو بتاع نيومونيا، وده ممكن يحصل ككومبليكيشن لللنج كونجستيف سيمبتومز، منها ريكارنت بالمونري انفكشنز لو تفتكروا. وممكن اللنج انفكشن نفسه يبقى بريسيبيتيتنج فاكتور لمشاكل في القلب، زي ات كان بريسيبيتيت هارت فيلير فور اكزامبل. هنا علاج الهارت فيلير بريدوميننتلي هيكون علاج الانفكشن اللي مرسبه، وبعد كده بالاضافه نديل مع الحاله نفسها. مع الليفت سايدد فيلير برضو ممكن نلاقي بلورال افيوجن متجمع، بلورال افيوجن، ليفت سايدد بلورال افيوجن كده نتيجه accumulation اوف فلويد برضو مع الليفت سايدد فيلير. ففي الجنرال اكزامينيشن بتاع الهارت او حاله كارديولوجي لازم نقول للممتحن او نشوف لنفسنا على حسب الكيس ان في فاين بيزل كريبيتيشنز او ما فيش، عشان نشوف هارت فيلير موجود ولا لا. pulmonary infection نعمل له تيستنج ونشوف مفيش برونكيال بيز، مفيش ساينس الايفيدنس اوف pulmonary infection، او نقول برضو في الاخر مفيش evidence of pleural effusion في الاكزامينيشن، عشان برضو كل دي حاجات ريليتد للكاردياك كيسز. ودي صوره هنا اهوت كونجستيف هارت فيلير، وادي البلمونري كونجيشن اهو في بينطق هنا اهوت واصل هنا، دي بالمونري ايديما من حاله ليفت سايدد هارت فيلير وعامله سيفير بالمونري كونجيشن زي ما احنا شايفين هنا. وتقدروا تشوفوا صور اخرى جميله قوي في الاكس رايز في ميدلرن، في يعني داخله بعمق شديد، يعني هتعجبكم قوي في الليكتشرز الثانيه بتاع الراديولوجي. فهنا دي صوره بس وانا بتكلم عن الليفت فيلير حبيت ان انا اجيب صوره الليفت فيلير ده ممكن يعمل وممكن نلاقي شويه بلورال افيوجن هنا اهوت، معلش هي مستخبيه ورا دي بس تقدروا تشوفوها في السلايدز. عندي برضو في الجنرال اكزامينيشن لا ينسى نبص على الابدومين. ليه؟ ممكن نلاقي انلارج السبلين، تبقى اكزامين السبلين وتقول ما فيش سبلين، يقول لك طب ايه العلاقه بالسبلين؟ والله الانفكتيف اندوكاردايتس زي السب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس بيبقى فيه بكتيريميا وبيحصل رياكشن من السبلين ويكبر مايلدلي اليفيتد. هيباتوميجالي نبص عليها، يبقى السبلين والليفر كمان. طب الليفر ايه علاقته؟ والله في الرايت فيلير بتبقى فيه كونجيشن في الليفر، بتبقى سوفت وتندر وانلارجد، طبعا الكونجيشن بتبقى سوفت وتندر. ولو ريبيتد رايت فيلير او ترايكاسبيد ريجيرج عامل دامج وعامل تليف وكاردياك سيروزس، هتلاقي الليفر انلارجد بس فيرم، يعني عكس الكونجيشن. فدي الكلينيكالي نقدر نحدد دي مجرد كونجستد ليفر سوفت وتندر ولا فيرم، ودي بدايه كاردياك سيروز. ذاتس فيري سيريس كونديشن. هنا دخلنا في تليف، فلازم تتلحق ايرلي ونوقف البروسيس دي. always check for ascites برضه في الابدومينال اكزامينيشن. يبقى شفنا السبلين، اختبرنا الليفر زي الدكتور ده، we have to check for ascites. ليه؟ عشان جزء من السيستميك كونجستيف سيمبتومز لو نفتكر كان ascites ايديما في اللور ليمز بقى وتزيد بقى وتبقى ascites، تبقى لوكالايزد في منطقه الابدومين بعد شويه. والقاعده الشهيره in absence of lower limb edema always check الباك. الباك يعتبر جزء من الابدومينال اكزامينيشن، فبنخلي العيان يلف ونشوف السيكرال ايديما before excluding the presence of cardiac edema. قبل ما انطق واقول للممتحن او انا اعرف كدكتور ان مفيش كاردياك ايديما before this stage لازم اعمل اكزامينيشن للسيكرم واشوف ان هو مفيش سيكرال ايديما، بالذات لو عيان رائد. واخدين بالكم؟ فيبقى انا عندي في الابدومينال اكزامينيشن نبص على السبلينوميجالي عشان السب اكيوت، نبص على هيباتوميجالي، ليفر فيلير او كاردياك سيروزس وشوفنا صفات كل واحده. و always check for برضو ascites في الابدومينال اكزامينيشن في حالات الكارديولوجي. هنا برضو ما ننساش في الجنرال اكزامينيشن اخر مرحله بنبص برضو على النيورولوجيكال اكزامينيشن سريعا. ليه؟ عشان كوريا ممكن نلاقيها مين؟ في الروماتيك فيفر، جزء من الميجور كرايتيريا بتاعتها. باراليسيس
ممكن نشوفه نتيجه كاردياك امبولايزيشن من اي سبب من الاسباب، من اي اف، من مايترال ستينوزس، من ميورال ثرومباي في انفاركشن الى اخره. كل دي تعمل لي ايه؟ ممكن تلاقي العيان بارالايز نتيجه هيستوري اوف ستروك حصل له وهو بارالايزد بسبب ايه؟ كاردياك امبوليزم حصلت له قبل كده. او بريفرال نيورايتس نبص عليها في عيانين اللي عندهم دايابيتس، والدايابيتس ده طبعا ممكن يعمل اكسلريتد اثيروسكليروزس، وفي حاجه اسمها دايابيتيك كارديومايوباثي برضو بيتكلموا عنها، مهمه برضو جدا. وفي كمان مهم قوي انها تعمل لي سايلنت مايوكارديال انفاركشن وجود دايابيتس. لو العيان عنده اوتونوميك نيوروباثي وجاله انفاركشن في القلب وهو مش حاسس بالبين، ممكن يعمل سايلنت مايوكارديال انفاركشن نتيجه انه مش حاسس بالبين، ودي تبقى كارثه طبعا لان البين مؤشر مهم بيجيبوا المستشفى بسرعه. نبص في البريفيرال نيورايتس برضه نعمل اختبارات ليها عشان ايه؟ هيموكروماتوزس. والهيموكروماتوزس دي من اشهر الحاجات اللي هي البرونز الدايابيتس بيترسب في الكاردياك ماسل ويعمل كارديومايوباثي، ومن ضمن الكومبليكيشن بتاعتها الدايابيتس. وبريفيرال نيوروباثي برضه بتاثر على النيرفز الايرون ديبوزيت ده ويعمل لي بريفيرال نيورايتس. فالهيموكروماتوزس والديبوزيتس اوف الايرون بيعمل برونز كلاريشن في السكين، بيعمل لي اندوكراينال دامج لكذا تيشو انكلودينج بانكرياس ودايابيتس ميليتس، بيعمل peripheral neuritis وكارديوميوباثي. That's why we need to examine for the presence or absence of peripheral neuropathy في حالات اللونج cases cardiology. فيبقى انا ببص على الكوريا، باراليسيس، peripheral neuritis، كل دي ما ننساهاش قبل ما نخلص الجنرال اكزامينيشن بتاعنا، ان احنا نبص على بردك نيورولوجيكال اكزامينيشن. والى اللقاء مع ليكشر القادمه باذن الله. شكرا جزيلا.